بسم الله الرحمن الرحيم. نوراني قاعدة lesson number 2 مركبات. شين سين لام شين لام صاد ضاد طاء ظاء صاد باء طاء باء ضاد ألف ظاء ألف عين غين همزة عين زاء غين راء صاد عين ضاد غين باء عين دال تاء غين ذال همزة ألف همزة واو همزة ياء فاء قاف واو قاف واو فاء واو فاء قاف لام قاف فاء لام ياء فاء ميم ميم حاميم لام ميم تاء ميم تاء